واحد السلام عليكم. اليوم غنهضروا على les GPT. شحال من واحد تيسولني كيفاش كنقاد surtout les documents بالزربه، les emails، واخا كلشي خدام ChatGPT. نقولوا 99% ديال الناس اللي خدامين ب ChatGPT خدامين به حافي، نقولوا بلا intelligence وسط ال plateforme ديال OpenAI اللي هي chatgpt.com. دابا الفكرة ديال les GPT هو OpenAI لونساو هادي عام ولا اكثر من عام، لونساو la possibilité ان نقدروا نكريو des GPT ديالنا، c'est-à-dire كل واحد عنده un compte ديال ChatGPT، خصو يكون un compte pro، هذاك ال compte اللي ب 20 دولار في الشهر، يقدر يصوب un GPT ديالو. Donc قبل ما نشوفوا vraiment، وهما les GPT هما ديالي اللي صوبت، vraiment بحال des assistants spécifiques personnalisés exactement لكل une tâche précise، une tâche vraiment spécifique. باش الا لاحظتوا في ChatGPT، à chaque fois تتعاودوا نفس la tâche، خاصكم تعاودوا نفس ال prompt، خاصكم تعاودوا نفس ال texte، تبقاو تكتبوه وتكتبوه وتعاودوا تكتبوه à chaque fois بغيتو la même tâche. هاد les GPT تيعاونوكم ديروا واحد la tâche spécifique بلا ما تعاودوا تكتبوا ال prompt، غتحطوا غير l'information ديال l'input و ال prompt directement مكودي وسط le GPT. Donc قبل ما نشوفوا هادشي، شنو غنتعلموا اليوم؟ غنتعلموا جميع الفرق بين ChatGPT وبين les custom GPT. Donc نشرح لكم vite fait شنو هو الفرق باش تعرفوا فوقاش تخدموا des GPT وفوقاش تخدموا ب ChatGPT عادي. Les des exemples، غنشوفوا، نضربوا دويره في ال marketplace ديال les GPT، بحال والو كاع ما تحتاجوا كاع تكريو un GPT، بحال والو شي واحد اخر déjà créé un GPT spécifique la tâche اللي بغيتو ديرو. Donc غنتعلموا، غنشوفوا ensemble كيفاش نقلبوا في ال marketplace. الحاجة الثالثه، غنكونسترويو un GPT ensemble ونصيفط لكم ال lien ديالو، je pense غيعاون شحال من واحد. غنديرو un GPT ديال l'adaptation ديال les CV. Donc هاد القضية surtout الى عندنا CV نقدروا نادابتيوه لاي job description، bien sûr في ال domaine اللي بغينا نبوستوليو ليه. Donc غنشوفوا هاد القضية ensemble، ومن بعد غنشوفوا un petit peu شنو واقع من بعد الا قديتو un GPT، شنو les techniques من بعد اللي نقدروا نديروا le lien ولا l'intégration مع d'autres systèmes et cetera. نعطيكم واحد l'exemple vite fait. Donc بلا ما نتعطلوا، اول حاجه، شنو هي الفرق بين تشات جي بي تي و جي بي تي؟ تشات جي بي تي كما تعرفوا، voilà، c'est هو واحد، ما كاينش غير هو، كاين Claude، كاين ميسترال، كاين Ollama، المهم كاين بزاف ديال les LLM، كنسميهم les LLM، large language model، وتيعاون وهما déjà هاد les بحال ChatGPT ولا بحال هاد les LLM هادو déjà مونطرينين على des données، بزاف ديال les données، بزاف ديال البيانات ديال la data اللي déjà فيها des connaissances. Donc هو متريني واحد المره، تريناو به مزيان، ومن بعد تنهضروا معاه directement. مؤخرا يعني الا هضرنا مع ChatGPT بحال هكا، عطاو des tools، ولاو تيخرجوا des tools، مثلا création d'une image، يلا هذه واحد الشهر ولا شهرين باش خرجات، search the web باش نشوفوا directement، باش ما يبقاش محصور غير في داك ال mise à jour ديالو ديال 2024 ولا ما عرفتش شحال وصلوا دابا، mais يقدر يمشي يضرب في ال search في انترنت. D'ailleurs راه تيوتيليزي Microsoft Bing باش يدير la recherche. هاد القضية غنهضروا عليها من بعد في des vidéos واحد اخرين. Write or code، المهم باش يكون adapté vraiment l'écriture ولا ال coding. و deep search غنهضروا عليها حتى هي من بعد. Deep search vraiment هي des recherches، بحال عندكم un stagiaire ولا شي واحد تيوجد la thèse ديالو، des recherches. هنا نقدروا نقولوا 11 دقيقة ولا 12 دقيقة ديال هاد run deep search، بحال قلتي واحد الشهر ديال la recherche et cetera documentaire. المهم هادشي غنشوفوه من بعد في les vidéos. من المهم عندنا هنايا هو شنو الفرق بين ChatGPT و les GPTs. هذا ChatGPT اللي كنعرفوه كاملين. C'est un LLM ما personnalisé ش. À chaque fois كنكليكيو على هنايا new chat تيعاود من الاول، ما تيعرفناش. المهم هنا كاين اللي تيقول كاينه دابا la mémoire، تيعرفنا شويه، ولكن خصك ديما تقول ليه voilà، راه ديما تعاود ليه، ديما تذكروا شكون انت، شنو بغيتي، et cetera. Donc راه ديما le texte خصنا نكتبوه. Ce qui est intéressant في les custom GPT دابا هو ان نقدروا نعطيهم des instructions. غنوريكم من بعد كيفاش كنكوديو un GPT custom ولا un GPT personnalisé، mais خصنا نعطيوه les informations مرة واحده، نعطيوه ال prompt مرة واحده، نقول ليه voilà، انت راه expert في هذه القضية هذه ولا في هذا le sujet ولا في هذا ال domaine، ها شنو علاش بغيناك à chaque fois تجاوب، et cetera et cetera. غنشوف من بعد la démo. Integrated actions، من بعد غنشوفوا انه يقدر automatiquement الا درنا ليه في ال prompt ان خصو يتكونيكتا في des API ولا des systèmes externes، غيبدا يعيط ليهم directement. Donc تنقولوا عليه مرة واحده، هو directement كيبدا يدير à chaque fois استعملوا شي utilisateur، ماشي غير نتوما. نوريكم من بعد les partages، تقدروا ديروا un GPT اللي ديالكم، ولكن تقدروا تبارطاجيوه مع l'équipe ديالكم ولا مع d'autres personnes في ال marketplace ديال les GPTs. و tailored responses، هادشي اللي قلنا، c'est que les réponses راهم vraiment spécifiques، غنعاودوا ليه vraiment exactement كيفاش يجاوب، و à chaque fois خصو une information كيفاش يدوموندي l'information. Donc هذه la partie الاولى. الا عندكم d'autres questions، شنو الفرق وفوقاش نستعملو وفوقاش نستعملو ChatGPT ولا les GPTs، ديروهم في les commentaires. راه vraiment كاين فرق بيناتهم، و des fois il est plus intéressant، يعني ساهل نخدمو ب les regular GPTs ولا ChatGPT، و des fois حسن نمشيو نقلبوا على custom GPT اللي عنده les connaissances و l'entraînement اللي مزيان. Donc هذه la partie الاولى. ال partie الثانية قلنا غنمشيو نضربوا دويره في les marketplaces، في ال marketplace ديال les GPTs. Donc فاش كتدخلوا chatgpt.com، ها حنايا هنايا في les GPT. غير باش نقول لكم هادو راه les GPT اللي قاديت، ولا كاين des GPT اللي لقيت في ال marketplace. Mais اول حاجة كيفاش كندخلوا ال marketplace؟ كنكليكيو على GPTs هنا على اليسار وكنمشيو نقلبوا، اما نقلبوا بال search واما كنقلبوا ب les thèmes ولا voilà، ça c'est des tags ولا des thèmes، يعني des sujets اللي الناس تيقادوا des GPTs فيهم. كاين un classement هنايا، هادو vraiment هي les classements ديال les features، يعني les GPT vraiment اللي خدامين بهم بزاف الناس. مثلا ندخلوه لهذا SciPace. Donc هذا c'est SciSpace, pardon, do hours worth of research in minutes, instantly access 287 million plus papers. Donc هذا السيد هذا اللي سميتو، المهم هذا ال site هذا سميتو scispace.com، مشى دار un GPT ولا مشاو داروا un GPT اللي vraiment عطاوه 287 مليون ديال les papers، يعني ديال les publications ديال scientifiques ديال l'université. Donc فاش تبغي دير une recherche directement تقدر تهضر معاه، تقدر تكليكي عليه، تتشوف الناس اللي خدامين به. Donc راه ها شحال الناس، 4 المليون ديال les conversations، يعني 4 المليون ديال les échanges مع الناس. هنايا راه ال rating، يعني 50 الف واحد قالوا راه c'est top، راه عاوننا في les recherches ديالنا، et cetera. Donc c'est des recherches scientifiques. ولا بغينا نهضروا معاه حتى حنايا غنديروا start chat ونهضروا معاه. Donc عندنا des questions هنايا، mais recherche sur l'histoire du Maroc مثلا en 30, allez, 300 mots. Donc voilà، تيبان لينا هنايا راه voilà خدامين ب SciSpace. Donc بحال خدامين ChatGPT، تيبين لك ان راه خدامين، راه تنهضروا مع un GPT spécifique اللي هو هذا واللي vraiment partagé مع كلشي الناس. راه غنوريكم كيفاش نصوبوا un GPT وكيفاش نبارطاجيو مع بزاف ديال الناس. Donc voilà، هو دار لينا très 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 vite، ما مشاش كاع قلب sur internet. Donc الا لاحظتوا درنا une recherche sur l'histoire du Maroc en 300 mots، مشى دار une recherche directement ولقى لينا des informations, voilà, basées sur donc les publications ولا les. La documentation اللي عنده en interne. الا رجعنا عاوتاني GPT، voilà، راه عطا الله des GPT، زعما c'est اي حاجة بغيتو، surtout les contenus. اللي تيعجبني هو les outils. مثلا نشوفوا من بعد في des vidéos واحد اخرين، mais les outils، مثلا هاد الايام خدام ب n8n، واحد l'outil ديال l'automatisation ديال les workflows. Les outils واخا جداد، يعني هاد l'outil ما عندوش حتى عام ولا ديال vraiment باش معروف، باش ولا عنده un produit رائع، وكاين déjà GPT. واحد السيدة سميتها نكشه ولا نسكا، المهم قول لي اش بان لكم شنو سميتها، غتكون من الهند، فسيد ولا سيده ما عرفتش، mais en tout cas دارت assistant ديال n8n ومشات دارت les contenus كاملين ديال n8n، ديال la documentation، مشات حطاتهم هنا والناس هما خدامين بها. غير يكون عندك plus، c'est-à-dire تيكون عندك un ولا واخا يكون عندك كاع compte gratuit، عندك je pense عندك واحد 100 ولا 200 conversations في الشهر فابور اللي تقدروا تخدموا بها. Donc هذه مثلا انا خدام بها، راه هي محطوطة كاع هنايا. Une fois خدمت بها، une fois هضرت معاها شوية ولا معاه شويه، ما عرفناش assistant معاه ولا معاها، كان échanger شويه. مثلا هنايا n8n راه خدمت vraiment، هضرت معاه بزاف د الوقت. وهاد n8n assistant، c'est un assistant دارتو n8n community، voilà. وهاد السيد ولا السيدة سميتها نشكا، والفكرة ان اي حاجة على n8n، يعني des fois كانت تبلوكا، ما عارفش كاع نخدم ب n8n، كنسول، كندير ليه des captures écran وكيجاوبني. Donc الا رجعنا لل GPT، vraiment هذا هو ال marketplace، اي حاجة بغينا. مثلا voilà، Song Maker GPT مثلا، create your AI music، تيصوب لك les paroles ديال les musiques. Donc هادو c'est très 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 spécifique. الاغلبية ديال الوقت فاش كنلقى un GPT spécifique هنايا في ال marketplace، تيديبلوكي ليا المشاكل اللي عندي مع فاش نهضر مع ChatGPT عادي، ما لاقيش المشكل، خصني نمشي نقلب على un ChatGPT ولا un GPT spécifique اللي vraiment حل داك المشكل. Donc la barre de recherche تنكتبها، enfin تنكتب فيها وتنعرف vraiment les outils اللي كاينين. نهار ما كنلقاش، كنمشي نقاد GPT انا راسي، تنمشي ندبر على les documents اللي غادي يحلوا المشكل، اما de la documentation، اما شي حاجة spécifique اللي ما كايناش في شي GPT ولا عند ChatGPT، حيت ما تريناش عليها، ما دخلش لدوك les documents et cetera، اما les documents internes ديالي الا ما عنديش مشكل نبارطاجيهم مع OpenAI et cetera et cetera. حيت خصكم تعرفوا ان هاد les documents غنشوفوهم من بعد، tout de suite غنشوفوا هاد القضية هادي. Voilà، let's build together. Donc كما قلت لكم، ها هما les GPT. كاين واحد القضية ديال الليستا ديال my GPTs. Donc دابا غندخلوا في les GPT ديال l'utilisateur اللي مكونيكتي هنايا. هما les GPT اللي déjà كرييت. Donc الفكرة هنايا ان هاد les GPT vraiment الا لاحظتوا خدام بهم بزاف Alt Code Solutions، اللي هي الشركة ديال اللي خدامين vraiment بها، تنديروا تنعطيو des prestations ل des clients في ال développement spécifique، développement IA، développement de plateformes SaaS et cetera. Donc الا لاحظتوا، voilà، هذه هي الليستا vraiment ديال les GPT كاملين اللي déjà قاديت. الا لاحظتوا هنايا تيوريكم كاع شحال من واحد هضر مع GPT. مثلا عندي des GPT اللي هذا مثلا la thérapie bitcoin، هضروا عليها، هضروا معاهم 80 شات اللي فيها. مثلا Promptify، عندي des GPT شويه، مثلا هاد Talent LP Generator، 30 تشات، يعني شي واحد هضر 30 مره، دار 30 conversations مع Talent LP Generator et cetera et cetera. كيفاش كندخلوا حنا نصوبوا un GPT؟ كندخلوا لهاد GPTs كما قلنا، اما كنديروا my GPTs وكنكريو وكنكليكيو هنايا create GPT، او الا لاحظتوا كنديروا GPT وكنديروا create هنا، كيدخلنا لواحد l'IDE، المهم تيسميوه IDE، mais c'est un environnement de développement. ما تخلعوش، راه ما غاديش نديفلوبيو بالكود. كاين اللي، المهم كاين جوج حوايج، كاين جوج طرق. اما كنكريو عن طريق ال conversation، يعني تنقول ليه bonjour، voilà، راه حنا بغينا GPT كيدير هادي وهادي وهادي، وكنكتبوا ليه هنايا بحال ChatGPT عادي، هو كيمشي كي كومبيلي داكشي اللي بغينا وتيعمر هنايا. واما كنعمرو هنايا directement الا بغينا شي حاجة vraiment spécifique، ما بغيناش ChatGPT هو يديسيدي شنو يدير، حنايا كنديسيديو. كنقادو les instructions. هنايا راه vraiment ال prompt instruction مقاده ناضيه. هنا هاد القضية هادي كنديرها فاش تنبغي شي GPT vraiment اللي ما يكملش من راسو، اللي انا بغيتو، يعني انا نقول ليه داكشي اللي خاص هو يدير من بعد، وما يكون حتى شي possibilité ولا حتى شي probabilité ان يكون l'erreur. هاد GPT اللي غنديرو اليوم، d'ailleurs غنديرو un GPT، ما قلتهاش هنايا، mais un CV، un adaptateur de CV، يعني غيعاود نصيفطوا ليه غير un CV PDF، يعني نلوحوا ليه un CV PDF من بعد فاش غيتقاد نلوحوا ليه un CV PDF وهو ي lancer une comparaison مع un job description، ونعطيو حتى une job description، يعني واحد ال description ديال الخدمه، voilà، une offre d'emploi. نلوحو عليه هنايا، نلوحو ليه ال PDF، هو يعطينا ال PDF، من ال PDF ديال ال CV انا analyser ال profil ديالنا ولا ديال ال CV، وغيصيفط لينا une comparaison، ماشي comparaison، pardon، غيصيفط لينا un texte، un nouveau texte ديال ال CV اللي مقاد، اللي م adapté لل job offer. Donc غنمشيو، كما قلت لكم هنايا نقدروا نديروا les instructions، les conversation starter et cetera، mais حنا ما نصدعوش راسنا بزاف، غنمشيو بشي حاجة اللي très simple. Donc هاد القضية هادي اللي قلت، ال description، غنخدم بواحد، ما غاديش نكتب باش نزربو، غنخدم بواحد l'application غنهضر لكم عليها من بعد اللي كدير ال Whisper، سميتها Super Whisper، اللي كتاخذ ال audio ديالي اللي غنهضر دابا وكت تحطو directement في هذا، في Ask Anything هنايا في هذا le champ هذا، وغنشوفوا واش الدارجة خدامه. ما عمرني ما تيستيت بالدارجه، غنشوفوا واش خدامه. بغيت واحد GPT اللي الا عطيتو un CV وعطيتو un job description، يعني واحد l'offre d'emploi او لا description d'offre d'emploi، يعطيني CV جديد، يعني texte ديال CV جديد اللي م adapté مع داك l'offre d'emploi، voilà. ما خدماتش، donc غنمشيو نقلبوها anglais ولا français. Ce GPT doit générer à partir d'un CV et d'une offre d'emploi doit générer un nouveau CV, un texte d'un nouveau CV qui est adapté à l'offre d'emploi. ما عرفتش علاش ما doit générer un nouveau CV qui est adapté à l'offre d'emploi que je mets en input. Voilà، تنعطيوه، voilà، هو une fois فهم la consigne، فهم ال prompt، بحال كان prompter باش ي prompter راسو. Donc voilà, je propose comme un CV ciblé pro. Rename it in English, please. Voilà. Parfait, le nom est maintenant Targeted Resume Pro. Ok, donc génère un CV. Très bien. Rename all the details of the GPT in English, please. دابا انا كنهضر معاه، لاحظتوا كنهضر معاه، à chaque fois هو كيمشي updater هاد les configurations هنايا automatiquement، يعني كيفهم شنو بغيت et cetera et cetera. الا لاحظتوها، هو دابا généra السمية بوحدو، Targeted Resume Pro generates a custom resume from a job offer. This GPT will not generate a new resume. Actually, it will adapt a resume that I will give you. I mean, the user will give you, adapt it and regenerate it and reformulate it for the job offer. Thank you. Voilà, هو خدام. Voilà, ce GPT. Voilà, هاد Super Whisper تيخدم، mais مرة مرة تيتبوغ. انا نصوب لكم une vidéo من بعد، نشرح لكم un petit peu les outils اللي خدام بهم باش نكسيري vraiment في. باش نكسيري في à chaque fois في ال prompting. الاغلبية ال prompting دابا وليت كنقولوا كنهضروا ما كنكتبوش، حيت الكتابة كتضيع الوقت بزاف، surtout في ChatGPT و les GPT et cetera. Donc ها هو: "Great, I've updated everything now. Targeted resume pro focuses strictly on." Okay، الا لاحظتوا، c'est bon, "adapts and reformulates your resume to fit a job offer". هو فهمنا دابا شنو بغينا. هما الا دخلنا ال configuration، هادشي اللي قلت لكم، هو فهم GPT شنو بغينا حنا، ما عطيناش بزاف ديال les prompts ومشى كتب هادشي كامل، كتب القصة ديال هاد GPT، شنو خصو يدير هاد GPT: "is specialized assistant for adapting existing resumes etc. GPT maintains professional, concise and targeted tone etc etc." Voilà، هو مشى généra le nom، مشى généra la description اللي كتبان هنايا. نسيت، هاد ال partie هادي preview، يعني حنا دابا كنكوديو هنا على اليسار، كنكوديو، يعني فاش نقول كنكوديو بال langage naturel، راه خص نقدروا نكوديو غير بال français دابا ولا ب l'anglais ولا بالدارجه. المهم بالدارجة ما تيستيتش بزاف، mais بعدا ب l'anglais راه عطا الله les plateformes فين نقدروا نكوديو. كاين هاد des GPT كنكوديو ال conversation، mais كاين Lovable. Lovable نهضر عليه من بعد في des دابا هي مثلا غير بالهضره كوديت هاد l'application هادي، ها هي خدامه. المهم ال front ديالها خدام، هادشي غنهضروا عليه من بعد. Mais بغيت نقول لكم، فاش نقول لكم كوديو، راه ماشي forcément بال Python ولا PHP وهذا. دابا نقدروا نكوديو ب langage naturel، نهضروا مع un outil بشوية بشويه، هو يصوب لينا un outil IA يفهمنا ويصوب لينا داكشي اللي بغينا نديرو. بحال هاد GPT دابا، ها هو هضرنا معاه شويه، ما برومبتيتناش مزيان حيت vite fait، حيت تبوغا Superwhisper وما هضرناش vraiment بزاف، ما عطيناش les détails بزاف، ولكن هو كمل من راسو، قال voilà: "This GPT maintains a professional, concise and targeted tone, uses formatting and structure standards appropriate, blah blah blah. It may ask clarifying." Bon، انا ال prompt ما تبقاوش تطلعوا عليه بزاف. انا بالنسبة ليا vraiment فاش كتيستيو تتصوبوا un prompt صغير هكا باش تكوديو GPT، من بعد كتمشيو كتيستيو directement. Donc نمشيو نتيستي بال CV ديالي. ما عرفتش واش عندي شي CV هنا. Entrepreneur، لا، ما نعطيوش هاد ال CV هذا. عندي واحد ال CV ديال product owner. Voilà، بلاتي نمشي ندبر على شي CV. Mais الفكرة شنو هي؟ غنمشيو ناخدو شي annonce ديال product owner مثلا، product owner ولا product manager، product manager Indeed. Voilà، n'importe quel CV ديال product manager، نمشيو ندخلو لاي annonce مثلا. Voilà، télétravail سمارت، ناخدو شي واحد en anglais. نمشيو نحيدو من باغي، نديرو مثلا نيويورك. Voilà، نديرو، je sais pas moi، allez دبي. Allez، شكون اللي بغا يخدم في دبي؟ Je pense هذا point fr، داكشي علاش. Indeed دبي. Voilà، الفكرة شنو هي؟ غنمشيو voilà لشي product owner. Voilà، بغيناها. Voilà، بغاو un product owner ولا product manager حسن. Voilà، بغاو un digital product manager. هنا غناخدو la job description. Voilà، full description، hop، غنمشيو ناخدو هنايا وغنديروها هنا. هادشي غير باش نتيستيو GPT، ياك؟ دابا هو GPT il est là، صوبناه، دابا خصنا نتيستيو. Donc قلنا ليه راه غنعطيوك un job offer en entrée وواحد ال CV ديال اي واحد. Voilà، un CV جلال بريشة هنا. Voilà، هو un CV. Voilà، انا لقيت un CV ديالي. Voilà، فيه je suis، voilà، وفيه ال français en plus، donc غي adapter l'anglais puisque غيشوف ال job offer ب l'anglais. Voilà، c'est très bien. غنشد هاد ال CV، hop، وغنجليسيه وغنديرو OK، ومشي هو ديك الساعه. ما قلنا ليه والو، ما قلناش ليه عافاك reformuler لي et cetera. هو عارف خدمته، سميتو Targeted Resume Pro، il est spécifique في الخدمة ديالو. Voilà، هو غي générer لينا. Voilà, قال لك thanks for sharing both the description and your resume to align your CV with the product manager position. I'll target your experience, blah blah blah. المهم هو عرف شنو خصنا نطلعو comme information باش le CV ديالي يكون adapté لهاد l'offre هادي. Voilà, ها هو généra un CV. نشوفو هاد ال CV هذا كي داير. Un moment, voilà, نقدروا نكليكيو عليه. دابا المشكل ما نقدرش نكليكي عليه هنايا حيت هذايا démo, mais نقدروا نتيستيو بعدا نشوفوا نقراو. Product owner, consultant avec plus ما داروش en anglais. Donc دابا لاحظنا كاين مشكل، لقينا un problème. شنو كنديرو؟ كنمشيو كنديرو tu dois à chaque fois sortir un CV avec la langue de la job description. Voilà, c'est-à-dire هو غيفهم ان à chaque fois عطينا job description في une langue, bien sûr CV خصو يكون في داك la langue. Voilà, ها هي understood the GPT. او عاود كودا، عاود زاد شي حاجه في voilà، غيكون زاد. Voilà, هي هادي: it always delivers the adapted resume in the language of the job posting. Voilà, فهم ان à chaque fois عطيناه شي information, à chaque fois عطيناه, pardon, شي job description و CV، خصو يحول ال CV من la langue originale ديال ال CV la langue ديال job description. Donc c'est bon, هو فهم. The GPT will now always respond in the language of the job description. Would you like to try? Voilà, وتيقول لك واش بغيتي تيستي ولا قول لي شي حاجه اخرى. Donc الفكره هي هذه، هي ان كنتيستيو وكنبقاو à chaque fois كنكوريجيو، ولا لقينا شي مشكل كنكوريجيو. وهاد GPT نيت مزيان، محتاجو شحال من واحد صاحبي محتاجو. غنديرو لكم في le lien في ال commentaire باش تستعملوه تنتوما، راه غيكون ouvert. غنوريكم من بعد كيفاش غنبارطاجيوه ال public. Donc voilà, حنا عاوتاني غنتيستيو la même chose، غنديرو copier هنا وغنتيستيو. Hop, غنتيستيو. ها هو دابا كيعاود يبرومبتي. Voilà, based on the job description, key matching points. هو فهم les key matching points, enhancements, role and here's how you effectively tailor your resume. Okay, من بعد would you like to create an adapted? Okay, المهم هو دابا بحال عطى une étape intermédiaire، قال لك voilà ها كيفاش غندير باش نادابتي le CV ديالك l'offre d'emploi. En gros مشى vraiment synthétisa ولا on va dire analysa ال CV ديالي وقال voilà هاد la partie هادي اللي باغيين هما غانا ها كيفاش غنبيعها لهم. Donc ال CV, il a été ما نقولوش gonflé, mais adapté l'offre d'emploi. وهاد القضيه هادي خصها دار ديما. الى المهم اللي تيقلبوا على خدمه vraiment ولا freelance et cetera تيفهموا ان à chaque fois عندنا une mission freelance، واخا on est surqualifié ولا المهم الاغلبيه on est surqualifié par rapport la demande ديال job offer، ولكن الاغلبيه خاصنا ادابتيو le CV باش صافي تجي من الاخر. Voilà، ها ال CV ديالي وها كيفاش غنقدر نعاونك. انت باغي ولا نتوما باغيين هاد القضيه وهادي وهادي وهادي، وها علاش انا عندي هادي وهادي وهادي، les mêmes skills. Donc فعوض ما تعطي un CV très générique, tu peux donner un CV très adapté le besoin كيما il a été exprimé, c'est-à-dire le besoin qui a été exprimé، تاخذ les mêmes mots clés et cetera. ودابا هاد GPT هادشي اللي كيدير، بلا ما نقول هادشي كامل هو فهم شنو خصو يدير ومشى adapta le CV. Donc voilà, حنا هذا هو ال CV. Launch Act School, il est concis en plus, il est clair. ها هو مشى دار core competencies، مشى حط داك la liste ديال داكشي اللي باغيين هما، مشى حطهم هو. Voilà, market research, roadmap planning, et cetera. هو مشى حط exactement les mêmes choses ومشى لقاهم في des besoins، في des missions عندي ولا في l'expérience اللي عندي في CV، ومشى حطهم petit à petit ستفهم. Donc فاش نبغيو دابا شفنا ان مثلا GPT خدام مزيان، ça marche très bien، شنو كنديرو؟ كنديرو create. Donc كنمشيو من هنا نيت كنديرو تنكليكيو على هنا، وهنا فاش نكليكيو على create تيعطيك واش بوحدي اللي غنخدم ب GPT. Des fois حسن نخليو GPT غير لينا parce que تيعطي des données، مثلا الا عطى des données un peu spécifiques للخدمه ديالنا ولا des données internes ديال une entreprise ولا ديال شي حاجه. انا بالنسبة ليا يكون غير لينا، ما عمرو ما يخدم به شي واحد اخر. كاين واحد ال partage، ال mode de partage بينو وبيني، c'est-à-dire ما يكونش في GPT Store، ما يبانش في GPT Store، ولكن ب le lien، الى بارطاجيتي le lien مع شي واحد اخر اللي عنده ChatGPT، اللي عنده un utilisateur ChatGPT، غيدخل ليه وغيقدر يخدم به، ولكن ما عمرو ما يبان في GPT Store. وكاين اللي بارطاجي مع كلشي GPT Store. انا الاغلبية بحال هاد les GPT بحال هكا les utilitaires اللي كلشي يقدر يخدم بهم، تنديرهم vraiment في GPT Store، كلشي يخدم بهم و ça fait même de la pub. Des fois je suis contacté juste parce que je crée des GPT spécifiques في des domaines. مثلا هنايا نسيت ما درت واحد القضيه، غندير voilà built by Altcode Solutions، voilà باش نديرو شوية ديال la pub، واخا gratuitement خدمناه، ولكن نديرو un petit peu de pub. Ça c'est زعما ça fait plaisir و ça augmente un petit peu les probabilités ان des clients ou des gens qui sont intéressés par ce qu'on fait، par le métier vraiment spécifique اللي كنديرو، اللي يقدروا يلقاو les GPT و يكونتاكتيونا. Donc غندير voilà productivity. كاين بزاف ديال les thèmes هنا، تقدروا تختاروا واش research، واش programmation، et cetera et cetera. المهم في الاخر ديروا save. Une fois درتو save، c'est bon، تيتبوبليا، تيقول لكم c'est bon، ChatGPT، هاد GPT ديالكم راه خدام، راه il est public. تيعطيكم le lien، كدير view GPT وتيبان هنايا. Donc اي واحد دخل هاد le lien هذا غيلقى targeted resume pro، يشوف description، يشوف السمية ديال la personne اللي قادها، يقدر يشوف كاع. Voilà دايرين "the builder of this GPT cannot view your conversation"، يعني ما عمرني ما نقدر نشوف les conversations اللي في هاد ال GPT، يعني ما عمر شي utilisateur ما غيبانوا لي انا les conversations ديالو، شنو سول، شنو exactement les données اللي حط، et cetera. المهم OpenAI بوحدهم اللي كيشوفوا هاد les échanges. Donc vraiment faites très attention الى des données spécifiques ou très critiques ليكم، ال société ديالكم، et cetera، ما تستعملوش هاد GPT هذا، parce que راه غادي يخدموا به OpenAI، غي entraîner به les modèles ديالهم. المهم الا كانت شي حاجة critique ما تستعملوش هاد GPT، parce que c'est centralisé، راه ما عندناش حنا في les serveurs ديالنا، راه عندهم هما في OpenAI في les serveurs ديالهم. Je pense qu'on a fait le tour. الا عندكم des questions اخرين قولوهم ليا في les commentaires. قبل ما نساليو، من بعد هذا الشيء هذا، كاين اللي تيقول لي ouais bon، بحال غنستوكي prompt وصافي، بحال هاد les GPT كيستوكي prompt. راه كيديروا اكثر من هذا الشيء. الى عقلتو على فاش بغينا نكري، وكاينه هاد القضية هادي، les capabilities، ما بغيتش نصدعكم بها، mais vraiment راه تقدر تقول له واش غيستعمل ال web search، ما يستعملش، واش يستعمل ال image generation، et cetera. Donc تقدر تمشي vraiment poussé، تقدر دير GPT اللي vraiment عنده غير style ديالك. الا كنتو artiste مثلا ولا تتعرفوا des artistes، بارطاجيو معاهم، عنده un style ديالو، يقدر يابلودي les images ديالو ويقول voilà انا صوبت un GPT اللي يصوب، ولا les photos اللي صوب، ولا des styles، vraiment des choses اللي صوبهم هما. تنهضر على ال graphical design ولا même l'art en général. Voilà بغيت نصوب un GPT اللي نحط له les images ديالي و automatiquement غيفهم les images ديالي وغيبدا يجينيري exactement نفس style ديالي. Ça peut faire de la pub، ça peut faire même un service اللي تعطي les clients ديالك باش يخدموه directement، بلا ما à chaque fois يسولك عافاك صيفط ليا هاد ال design ديال هادي هادي هادي. انت كتعطيه les prompts كاملين ديال GPT، هو derrière تيقاد exactement في نفس style ديالك، في نفس style ديال les images اللي حطيتي. Donc نقدروا نديروا مثلا في هاد le cas 4 4 o image generation. غنحطوا هنايا les uploads. نسيت ما وريتكم les uploads. Effectivement راه تقدروا تابلوديو اي حاجة بغيتو في هاد les uploads هادو، و des documents، des images، et cetera. وكاين هاد القضية هادي ديال actions. دابا actions كيفاش غنشرحها لكم؟ درتها في ال slide. Action شنو هي؟ هي الا بغيتو كاع GPT يبدا يعيط ل des systèmes externes، تنسميهم des backends، يعني des systèmes اللي فيهم des workflows، فيهم des traitements، فيهم des choses، راه يقدر يديرها. انا درتها في مرة واحده، درتها في واحد GPT. انا نصيفط لكم le lien ديالو نيت، سميتو Happy Day. دابا انا عندي واحد المشكل في الصباح، فاش كنفيق عندي بزاف ديال المطارق خصني نديرهم وراسي vraiment عامر بهم. فاش كنكون جاي للخدمة كنتمشى، تنقول. ديما كنت نهضر مع ChatGPT: عافاك شوف قاد ليا هادي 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 هادي، راه خصني نقاد هادي ساعه، خصني ندير من 9 ل 10 خصني نعيط لواحد ال client، خصني من 10 ل 11 خصني ندير واحد ال réunion، من 11 12 خصني je sais pas نمشي لل sport، خصني نتغدى من 12 للوحده، وهي غادا. donc وتيقاد ليا ال planning ديالي. راه درتها اليوم في الصباح. انا نوريكم شنو كيفاش درت، خدمت بهذا ال GPT هذا. voilà، هي planification de la journée. دابا انا فقت في الصباح وقلت لي voilà، بقيت نهضر معاه bla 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 bla، ها المشاكل اللي عندي et cetera et cetera. مشى هو قال لي: voilà, voici un planning clair dans ta journée structuré selon tes indications. هو مشى صوب لي planning وقال لي واش نزيدو في ال calendrier ديالك؟ قلت ليه اه. est-ce que tu peux regarder؟ اه لا، هذه حاجه اخرى. donc فاش قلت ليه اه، بلاتي غنقولوها ليه دابا. شوفوا، غنديرو نيت la démo دابا، نسيت ما زدتها. donc هذا هو ال planning ديالي، très bien. مثلا نقول ليه voilà, oui, ajouter au planning les événements que tu as proposés avec le planning que tu as proposé, merci. المهم تنقول ليه merci مولف وصافي، mais normalement ça sert à rien. Merci. Voilà, talking to connector. دابا هو شنو تيدير؟ انا نوريكم من بعد كيفاش خدمت هاد ال custom GPT. انا ناديتيوه من بعد، نوريكم un petit peu شنو خدمت. donc هاد ال custom GPT اللي سميتو Happy Day تيمشي كيعيط لواحد l'URL، واحد ال système اللي صوبته ب n8n، نوريه لكم من بعد. mais هاد ال système هذا ديال n8n اش كيدير؟ كيمشي قاد، انا نوريكم vite fait. n8n غنهضروا عليه من بعد، vraiment راه عطا الله ما يدار. المهم ما بغاش يتكونيكتا. دابا une fois كيقول لي OK بغيت، une fois نقول ليه OK تكونيكتا لل système externe وزيدهم في ها هو هذا ال système externe، هو هذا primary production bla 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 railway. المهم واحد ال système n8n يعني ديال les workflows. كندير ليه confirm، هو automatiquement غيلونسي واحد ال workflow externe وغيدير voilà planning bien envoyé à ton calendrier. donc ها انتم عقلتوا على ال planning ياك؟ هو هذا من 49 bla bla. واخا المهم ما ريسبكتيتوش بزاف حيت قلت création، المهم خصني نتورني هذا الشيء في العشيه وانا تنتورني في الصباح. bref، امشي نطلع على ال calendrier، هما تكرياو ليا، قبيله ما كانوش ياك؟ الا ضربتو، الا رجعتو شويه الفيديو راه ما كانوش. donc الفكره شنو هي؟ ان هاد custom GPT هذا يقدر يعيط ل des actions. احنا نمشيو نقلبوا، نديرو edit، وهاد القضيه هادي راه دايرها، نوريكم. هذا راه ما بارطاجيش مع كلشي، مبارطاجي uniquement يعني بوحدي اللي نخدم به. ها هو share only me، حيت ما يمكنش عاوتاني نعطي لشي واحد يقول voilà يبقى يزيد ليا des événements في ال calendrier. تنخدم به في الصباح هذا، ولا مثلا الا بغينا نديرو une planification ديال la journée، مثلا الا بغيت نبلانيفي غدا ولا بعدو ولا السيمانه الجايه et cetera. ها هو ال prompt ديالو. voilà، انت سميتك Happy Day، assistant ديال productivité، خصك تجينيري planning lisible، ومن بعد voilà هي envoie en arrière-plan. donc une fois كتقول نقول OK je valide, you send it, yes send it, c'est bon et cetera، كيمشي كيصيفط واحد JSON. المهم JSON الا بغيتو تفهموا، c'est اللي vraiment ما عمرو ما كودا، غير واحد l'information بحال اللي قلتي Excel مكتوب في texte، صافي ساهل. الا سمعتو JSON هو Excel مكتوب في texte، كتصيفط به l'information بين les agents ولا بين les systèmes. دابا باش نشرح لكم، les agents غيوليو يهضروا بيناتهم. راه شحال من واحد دابا تيصوب un système ما كيصوبش فيه كاع ال front، ما بقاش كاع الناس تيصوبوا ال front. ال front، فاش نقول لك front، هو ال site web، هو داكشي اللي كنكليكيو عليه، حيت عارف كيصوب un système غير les agents غيهضروا بيناتهم. donc تيهضروا بيناتهم JSON. هاد JSON بحال شي Excel ولا بحال déjà خدم ب XML، c'est واحد l'information مستركتوريا ومقاده بحال Excel، بحال CSV. الا كتسمعوا ب CSV، c'est la même chose، اللي فاش تصيفطها بين les agents ولا بين les systèmes يتفاهموا. donc هاد ال système هذا une fois عنده داك ال planning، تنقول له ودي عافاك صيفط لل système ديال Google Calendar، صيفط ليه ال titre، داكشي اللي كريتي في ال titre، description كريتي داكشي في description، start time يعني l'heure de début و l'heure de fin. سالينا. هو كيصيفطوا تيصيفطوا ل Google Calendar داك الساعه و c'est bon، تيقاد Google Calendar automatiquement. هو Google Calendar عنده une API. Une API نهضروا عليها من بعد، mais une API هي l'interface اللي كيخدموا بها les systèmes، يعني un système، des robots ولا des agents IA عندهم des API. Les API soit كتصيفط لهم l'information، soit كتجبد من عندهم l'information. Donc. دابا هاد ال GPT مفاهم مع Google Calendar، عارف كيفاش يخدم به وعارف شنو هو. دابا صراحة ما كيضربش direct في Google Calendar، تيضرب هنايا في هاد le système هذا اللي هو عنده workflow. Voilà، ما بقيتش مكونيكتي. وهاد ال système هذا هو عارف شنو خصو. Voilà، qualify data 7، voilà، هي هو private scheduler. Donc هاد ال private scheduler ديال Happy Day، ها هو ال workflow، ما تيدير والو، تي recevoir واحد l'information ومن بعد كيكودي، تيعاود يصوب l'information باش يدخلها من بعد ل Google Calendar. ها هو تيعيط l'API Google Calendar. هادشي غنهضروا عليه من بعد في فيديو اخرى، vraiment نوريكم les workflows n8n كيفاش نخدموا بهم. Mais الفكرة ديال ChatGPT راه même هو راه غير l'interface ولا هو غير الباب ل des automatisations وحدين اخرين. Donc هادشي كامل قلتو. Donc نسيت، donc هادشي vraiment هضرنا على ال workflow backend، يعني un custom GPT يقدر يكون عنده les informations، يصيفط des actions كيتسماو من GPT، كيتسماو des actions les workflows externes، يعني des systèmes، des backends et cetera، des API. انا كتبت هنا n8n، Zapier، Make، mais عطا الله les systèmes externes. Mais اللي ما تيكوديش vraiment بزاف، غير n8n او لا Make يقدر يدير des appels، ولا même Zapier يقدر des appels من GPT ل Zapier، و Zapier و Make راه غير cliquer déposer، يعني غير outil no code باش ديروا les automatisations اللي بغيتو. ومن بعد les résultats الا رجعوا تيرجعوا لل GPT، يعني une fois تكريا داكشي في ال calendrier عندي راه رجع لل GPT، رجع قال ليه صافي c'est bon، راه صوبت لك les calendriers، راه عمرت ليه les infos، عمرت ليه les événements، عمرت ليه ال calendrier ديالو النهار ديال اليوم وكل شيء هو هذاك. Donc c'est bon، باين. ما عرفتش الا رجعنا هنا هاد القضية هادي. Donc workflow backend integration، API actions، راه هادشي باش خدامين. و GPT invocation، نقول لكم هاد la technique هادي باش صافي من بعد نضربوا، صافي نكونوا ضربنا دويره vraiment، تكونوا عارفين مزيان les GPT، تمشيو تقادوا les GPT ديالكم ولا au moins تمشيو تخدموا ب des GPT les spécifiques. ال invocation شنو هما؟ هما مثلا تتوقع لي انا بزاف فاش تنكون مثلا خدام مع، تنهضر مع هاد n8n assistant مثلا، تنقول ليه عافاك هاد n8n assistant مثلا تنصوب به les workflows ديال n8n، automatiquement كيجينيري ليا JSON. المهم ما نعقدش عليكم الامور. مثلا نقولوا واحد القضيه، غنمشيو لل GPT اللي صوبنا قبيلة باش ما نعقدش عليكم الامور. Donc الا بغينا نلقاو ال GPT اللي صوبنا قبيلة تنمشيو غير my GPTs، ها هو هنا targeted resume. En parallèle نقدروا نهضروا مع targeted resume ونقدر نمشي كيفاش كديروا هذا، تتكتبوا اش arobase باش تتعيطوا en parallèle في نفس ال discussion، كتعيطوا ل un GPT. تقدروا كاع تعيطوا وقيله ل plusieurs. مثلا نقدر في هاد targeted resume نقدر نعيط ل SciSpace مثلا، ولا نعيط ل Alt Code. عندي واحد normalement عندنا واحد GPT سميتو Alt Code team، voilà، عارف la team. يعني بلا ما نعطيه ال CV نقدر نقول ليه شوف، tu connais bien Jalal Brisha, s'il te plaît, sans que je te donne le CV de Jalal Brisha, refais-moi un CV qui est spécifique au job description que je vais te donner. Merci. Voilà, وهذا job description. Hop، غنمشيو ناخذ شي job description. Voilà، هاد product innovation manager. المهم ما عرفتش اش غيدير هاد product manager، mais شي حاجه. Voilà، كاين في دبي، بين دبي وال UK. حنا غنمشيو هنا غنديرو copier coller automatiquement وغنشوفو واش غيفهم. Donc هاد Alt Code team عارف la team ديال Alt Code، وانا في la team ديال Alt Code. وهاد targeted resume عارف كيفاش ياخذ les résumés من l'information اللي يعطيه هاد Alt Code team، وغيمشي غي reformuler ها باش ي adapter ها لهاد job description. شوفوا، ما عرفتش واش شرحت مزيان. الا ما شرحتش مزيان قولوا لي في les commentaires. الا vraiment بغيتو شي explication اخرى ولا اي question رانا كاين، vraiment اي حاجة بغيتو avec plaisir. تشوفوا غير la réponse ديال ال GPT هذا ومن بعد نقول لكم تهلاو في راسكم، نمشي نتغدى. و الا عندكم اي question كما قلت لكم جاوبوا، ومن بعد غناتاكيو vraiment les sujets ديال بصح. Les épisodes الجايين هما n8n، كيفاش نديرو un workflow. هاد سي lovable.dev يلاه كنتيستي فيه الخيال العلمي. نقدروا نهضروا حتى على instantly.ai، واحد l'outil تيدير ال cold emailing رائع. يلا كنتيستي هاد الايام في Sora، يلا لونساو Sora في ChatGPT nouvelle version اللي بان ليا ماشي بحال Veo 3، حتى هي خصنا نخدموا عليها Veo 3، نشرحوها شويه. المهم الا عندكم اي besoin، اي sujet، المهم هذا وحل صافي، ما la démo ما صدقاتش. Est-ce que tu es toujours là؟ نغزوه شويه نشوفوا واش غادي يفيق. ها هو، oui، je suis toujours là، comment je peux vous aider؟ غندير voilà، الا لاحظتوا ال invoke ديما كاين. غنمشيو ناخذو عاوتاني هنا ونشوفوا واش فايق ولا la démo ديالي ما تصدقش. Mais المهم فهمتوا هذه القضيه ان فاش voilà هو فاق، voici un CV product انا، voilà ها هو فهم. المهم جيرالد دار ليا جيرالد بريشه، وقيلا غير تي زايد des informations، انا ما دايرش HEC، heureusement ما دايرش HEC. OK، ما فهمش، اجي نانفوكيو شي حاجه اخرى باش ما نخليكمش عاوتاني بلاش l'information. ما صدقاش مثلا targeted explain it. Voilà، دابا غنديرو ال combo، غنديرو درت واحد GPT سميتو explain it to a 5 years old kid، c'est-à-dire تيبسط. وغنمشي غناخد ال CV ديالي وغنقول ليه here is the job description. Voilà, انا درت job description. Je veux, I want a CV like the HR is a 5 years old. Comme si le HR، ما عرفتش علاش تيترجم ليا بال français chaque fois alors كنت تنهضر معاه ب l'anglais. Et دابا فهمتوا شنو غنديرو؟ غنديرو CV اللي en parallèle ها هو تنخدمو ب targeted resume، donc غيريفورمي لنا ال CV باش يمشي مع هاد ال job description. En parallèle هضرنا مع هاد explain it to 5 years old باش en parallèle يصوب لنا هاد ال CV، ولكن بحال ال HR يعني يبسطو، ما يدير حتى شي terme technique et cetera. نشوفوا شنو غيدير. المهم درنا دابا ال combo، عطينا CV، voilà، simplifié، clair. Je suis un homme, un chef d'orchestre pour les idées tech. Depuis plus de 15 ans, j'aide les équipes blabla. Donc ما دار حتى شي mot technique، بحال شي واحد عنده 5 سنين اللي كيقرا ال CV. Donc CV مبسط. المهم ما عرفتش واش ça sert à quelque chose، mais دابا فهمتوا علاش هاد l'invocation. يقدروا دابا نتوما بحال عندكم des équipes، نتوما بوحدكم، ولكن تصاوبوا des GPT، كل واحد مسبيسياليزي في شي حاجه، واي حاجه بغيتو ديروها غتدخلوا les spécialistes فيها. بغيتي تصاوب شي GPT اللي adapté لشي job description، en parallèle بغيتي شي علم اخر ولا شي connaissance اخرى ولا شي spécialité اخرى، غتمشي غتقلبي على شي GPT كيدير داكشي وغتمشي غتقلب عليه وغتدخلو حتى هو في المعمعه. المهم قبيله قلت لكم راه نقدروا نستعملوا plusieurs، apparemment كاين واحد، mais c'est déjà pas mal. يعني تدخلوا في واحد GPT هنايا و en parallèle دخلوا معاكم واحد اخر. Donc هاد targeted resume pro نقدر كاع نستعمل IT technical writer alt code blog، يعني شي واحد اللي واعر في ال création ديال ال technical IT، يعني تيكتب des connaissances ولا des blogs، des articles de blog IT technique spécialisé في voilà في writing. ونجي نقول له عافاك راه بغيت نعاود reformuler ال CV ديالي، عافاك reformuler pour هاد l'annonce، هادي l'annonce ديال الخدمه، et en parallèle كتبوا مزيان، كتبوا بحال نتايا technical writer professionnel. كنتمنى تكون هاد الفيديو هادي vraiment عامره ب les informations. Vraiment راه قلت لكم كلشي على les GPT. دابا غير تساليو هاد الفيديو تقدروا تصوبوا GPT ديالكم، تقدروا تقاتلوا تقلبوا على les GPT اللي غيعاونوكم في les tâches ديالكم ديال كل نهار، وتقدروا vraiment ديروا les actions. الا مشيتو قلبتوا ولا عندكم des questions حطوهم في les commentaires، وعافاكم بارطاجيهم vraiment مع صحابكم. Je pense راه شحال من صاحبكم راه مغاليري vraiment. يصوب des choses. قال لي déjà ChatGPT ما تيعطيش des informations مقادين، راه déjà les GPT الا استعملتوهم غتدوبليو vraiment ال productivité ديالكم. Donc بارطاجيو معاهم هاد la vidéo، لايكيو، ديروا follow. راه مازال vraiment la chaîne مازال ما تلونسات، يلا la vidéo الثانية هادي. وقول لي شنو بان لكم، الا كانت اي حاجة نقدروا ناميليوريوها ولا اي حاجة نزيدوها ولا les sujets ديال les vidéos الجايين، ما تبخلوش علينا. شكرا بزاف، لهلا يخطيكم.